بالنسبه لي كده الستريبس ما بينزلش في معدتي، ده بينزل في قلبي. عايزه اقول لكم طعمه تحفه، وريحته وشكله ولونه والقرمشه زي كده اللي بنشتريه من بره، مفيش فرق. كنت قاعده كده في امان الله، وفجاه كده قالوا لي تعالي ناكل بره. قلت لهم عايزين تاكلوا ايه وانا اجيب لكم المطعم لحد عندكم؟ عايزين ياكلوا سندوتشات ستريبس، عملتها لهم باقل الامكانيات. عايزه اقول لكم انضف واحلى واطعم بكتير، عارفين جودتها، عارفين نضافتها، طعمها حلو، متبلينها بتتبيله حلوه. يعني كده مش هتاخد منك 5 دقايق. وزي ما اتعودنا مع بعض شعارنا التوفير، وهنعمل كل وصفات المطاعم في البيت بأقل الإمكانيات. وكمان هقول لكم على تتبيلة خطيرة هتديكم نفس التتبيلة اللي بره. يلا كده، بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسونيش في لايك حلو، وكمان كومنتات كتير. وعايزة كده اللي يجرب الوصفة يكتب لي في التعليقات ايه رأيكم في الوصفة، ولو في حاجة مش واضحة يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات، وانا بإذن الله هرد عليها واوضح لكم كل حاجة. اول حاجه كده في المقادير، عندي صدر فرخه هبدا اقطعه. والافضل طبعا انك تقطعيه قطع تبقى متوسطه، بلاش لا هي رفيعه ولا هي تخينه. وطبعا لو انت حباها تبقى رفيعه قطعيها، بس انا بالنسبه لي لما بتبقى رفيعه بتنشف شويه، وانا عايزاها كده يبقى فيها لحم وطعمها حلو زي اللي بنشتريها من بره. طبعا في وصفات كتير وتتبيلات كتير وانواع كتير من الستريبس زي ما انت عايزه، بس انا النهارده جايبالك اسهل تتبيله. يعني كده لو انت لسه عروسه واول مره تدخلي المطبخ تعمليها معايا بكل سهوله، مش هتاخد معاكي وقت ولا مجهود، وكل حاجه واضحه وكل حاجه سهله بالنسبه لي. بعد كده ما بدأت كده اقطع الصدور. وطبعا لو ما عندكيش صدور وعندك بانيه، ممكن تعمليه بس هيبقى رقيق معاكي جدا، وممكن يتحرق لو انتي اول مرة تعمليه. بس طبعا الافضل هيبقى بايه؟ بصدور الفراخ. مش لازم تشتري صدور، ممكن كده تشتري فرخة كاملة وبعدين كده تاخدي الصدر منها وتبدأي تقطعيه، لان الصدور لوحدها بتبقى غالية، هي تقريبا ب90 جنيه. وكيلو البانيه النهاردة عامل 150 جنيه. يعني كده نحاول نظبط الامور علشان نعمل وصفات حلوة. وكمان دلوقتي احنا بنشتري الفراخ غالية، فلازم ندلع الاولاد. اول حاجة كده بعد ما قطعت الصدور بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه، جبت علبتين زبادي وحطيت عليهم معلقة كبيرة من توابل الفراخ، معلقة كبيرة كده من الكركم، معلقة كبيرة من الفلفل الاسمر، معلقة توم وبصل بودرة، وكمان معلقة خل تبقى كبيرة، وملح. وبدأت أقلب كويس جدا. عايزة أقول لكم التتبيلة دي طعمها تحفة، بعتمدها والله العظيم ممكن من 5 سنين أو أكتر ما غيرتهاش أبدا. بعتمدها برضو في الكنتاكي، بتدي نفس الطعم. بس طبعا عشان تاخدي نتيجة أفضل لازم تبيتيها في التتبيلة. هتلاقي الصدر معاكي طري خالص وبقى طعمه حلو وشارب من التتبيلة. طب دلوقتي انت ما عندكيش وقت، عادي ممكن تعمليها قبل ما تبدأي تسويها بساعتين، برضو هتديكي نتيجة الى حد ما كويسة. هقلب كده كويس واسيبها في التلاجة. انا عملتها من بالليل لحد الصبح، كانت طريت معايا وطعمها حلو. وعايزة اقول لكم ريحتها كده قلب الدنيا. بلاش كده نحط اي حاجة صحيحة، يعني زي بصل وفلفل والكلام ده علشان ما يتحرقش معايا. بعد كده ما سبتها وعدى عليها ليلة كاملة، كانت نزلت حوالي كده حبة مية قليلين. قلبتها كده، وتعالوا هنعمل الكفر الحلو اللي هديها تطعيمه حلوه. عندي كميه حلوه من الدقيق، هبدا اضيف معلقه كبيره من الثوم والبصل البودره، ومعلقه من توابل الفراخ، ونص معلقه من الفلفل الاسمر. واهم حاجه في الليله دي كلها معلقه كبيره من الكركم علشان يدي اللون الاصفر الحلو اللي بنشوفه كده في المطاعم. وانا في اللحظه دي كنت خلاص كده فاكره ان انا عملت الوصفه، بس كنت نسيت النشا، وقلت الحمد لله افتكرت في اخر لحظه. ضفت كده معلقتين من النشا. بلاش نضيف نشا كتير علشان الكفر الخارجي ما يبقاش ناشف جدا وما نقدرش ناكله. جبت كده ميه ساقعه، هجيب الصدور اللي انا مقطعاها بالشكل ده واغطسها في الدقيق، وابدا زي ما انتم شايفين، مش بطبطب عليها، ببدا كده افرفرها بالدقيق، يعني اغلفها تغليفه بسيطه من غير ما اخليها مكتومه معايا. يعني مش بضغط عليها خالص، عشان لو ضغطتوا عليها هتبقى مكتومه من جوه وتحسوها كده التعرجات بتاعت الكنتاكي مش موجوده. طيب بعد ما نعملها كده هبدا اضيف الصدور اللي انا مقطعاها بعد ما غلفتها بالدقيق. هغلفها في الميه وابدا ارجع اعملها تاني في الدقيق. واهم حاجه تبقى ميه ساقعه علشان تديكي التعرجات اللي بنشوفها. تعالوا كده اقول لكم كده على السريع عملنا ايه.
قطعنا وتبلنا وظبطنا وسبناها لمدة يوم كامل. هنبدأ كده ناخد الصدور في الدقيق المبهر، ونبدأ كده نغلفه تغليفة خفيفة، ونبدأ كده نغطسه في المية، ونرجع كده نغلفه بالدقيق. في اللحظة دي لازم بسرعة تروحي تقلي، يعني في الوصفة دي ما ينفعش نحطها في الفريزر، لانك هتلاقي العجين عمل كلكيع عليها ومش هيديك التعرجات. اي حد يقولك اعمليها وغلفيها وظبطيها وحطيها في الفريزر يبقى بيضحك عليكي، ومش هتاخدي نتيجة حلوة خالص. يا دوبك اول ما تغلفيها بالدقيق هتبدأي كده تقليها على طول، علشان التعرجات تكون فيها وتبقى ظاهرة معانا، وما تبقاش مكلكعة كأنك حاطة كفر من العجين. واهم حاجة التوابل اللي احنا حاطينها تحطي كمية حلوة علشان الريحة طبعا، والكفر ما يبقاش عبارة عن دقيق مش مبهر. طبعا ممكن تضيفي مع الدقيق معلقتين كده من الفيجيتار اللي بنشتريه من عند العطار، وممكن كمان معلقتين من البقسماط لو انتي بتحبي. انا اكتفيت كده الدقيق لان بهارته بالبهارات، وكانت البهارات معايا حلوه جدا وريحتها زي ما انتم شايفين التعرجات اللي بحكي عليها. عندي طاسه كده سخنه، وبدات كده انزل بالستريبس، واهم حاجه ما نحركوش ولا نقلبه غير لما يبدا ياخد لون من تحت، علشان الكفر الخارجي ما يفكش معانا. اولا النشا، ايه فايدة النشا؟ بتغلف الفراخ بالكفر اللي احنا حاطينه، وبيبقى معايا مقرمش، وبيخلي الفراخ من جوه طعمها يعني لونها ابيض، وكمان بيديها تطعيمة حلوة. احنا ضفنا في التتبيلة خل، وكمان في الكفر الخارجي قصدي نشا، معلش بقى. جمال الستريبس توهني. هو فعلا احنا ضفنا في التتبيله خل، وكمان ضفنا في الكفر الخارجي نشا. النشا بيدي بياض حلو قوي، ما بيخليش الحاجه لونها مش لطيف. انا هنا بقلي، معرفش الكاميرا ايه اللي حولها معايا 100 درجه وخلت الشكل كده، بس الحمد لله يعني الباقي ظبط معايا. تعالوا كده اقول لكم الغلطه اللي انا وقعت فيها. الطاسه دي مش حلوه في القلي، بدات كده تعملي فتافيت من الدقيق، وفتافيت صغننه خلت شكل الستريبس مش حلو. نقلت طبعا وقليت في الطاسه العاديه بتاعه البيت، وكانت النتيجه حلوه. عايزه اقول لكم شايفين اللهم بارك، حاجه كده سكره مقرمش وطعمه حلو ولونه زي اللي بنشتريه من بره. الكفر بتاعنا ما فكش خالص، متماسك، طعمه حلو، البهارات مظبوطه، مبهرين الفراخ من جوه وكمان في الكفر الخارجي. طبعا لو انت حابه تعمليها في عيش سوري هيبقى حلو، وفي عيش تورتيلا تحشيها كده في السندوتشات، تعمليها جنب رز وسلطه، هيبقى حلو خالص. انا كده كنت حابه اضيف صوصات واعمل صوصات، بس عندي في البيت قالوا لي مش محتاجين صوصات، هناكل جنب الستريبس كاتشب. يا ريت كده لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش كده تشجعوني دايما.